السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. نتمنى ان شاء الله كامل تكونوا بخير. وصفتنا نهار اليوم هي عبارة عن كيكة بالمربى، راح تجي بزاف بنينه وخفيفة، نتمنى تجربوها ان شاء الله. قبل ما نبدا معاكم المقادير، نتمنى ان شاء الله تشتركوا عندي في القناة، تفعلوا زر الجرس باش يلحقكم كاع وصفات تاوعي. نبداو ان شاء الله بالمقادير على بركة الله. بسم الله. هنايا حطيت زوج حبات بيض على يكونوا دافيين ماشي باردين من الثلاجة قصدي. المهم هنايا زدت 80 غرام تاع سكر ولا 80 مليلتر تاع سكر، نفس الشيء نفس المكيال. وهنايا زدت نص مغرفه صغيرة تاع ملح، نخلط مليح مليح حتى يتبدل اللون تاع الخليط، يولي مايل للون الابيض. نخلط بهذه الطريقة بال fouet تاع اليد، ولا اللي ما عندهاش ال fouet تاع اليد تحب تغاول دير بالخلاط الكهربائي. بعد ما خلطت هكذا شوفوا الخليط كيفاه ولا. زدت هنايا 90 غرام تاع زيت ولا 90 مليلتر تاع زيت، نفس الشيء. ونزيد نخلط مليح حتى يتجانسوا كامل المكونات بهذا الشكل. نزيد عليهم 90 غرام حليب اللي هي 90 مليلتر حليب، حليب يكون دافي ما يكونش بارد بزاف. ونزيد نخلط مليح. من بعد هنايا زدت مغرفه صغيرة تاع لافاني. من الاحسن ديروا la vanille تاع الغبرة، خاطش la vanille الاخرى هذيك تاع liquide شوية تجي ال goût تاعها قاطع، تجي شوية بالمروره. هنايا درت 180 غرام تاع فرينه كنت غربلتها من قبل، وزدت لها كيس تاع خميره تاع الحلويات وزن 10 غرام. ونزيد نخلط هكا مليح بال fouet حتى نتحصلوا على خليط يكون شوية عاقد بهذا الشكل. شوفوا كيفاه خرج لي الخليط. في الاخير زدت مغرفه صغيرة تاع مبشور الليمون، لازم نديروه في الاخير باش تطلقوا البنه تاعو مليح. من بعد جبت هذا السنيوه قطر تاعها 22 سنتيمتر، دهنتها بشوية زبدة ورشيتها بالفارينه باش ما تلصقليش فيها الخبزة، ورميت عليها هذاك الخليط. نسيي نخبطو هكا باش يجي متساوي. ومن بعد تيك درت هكايا دوائر تاع المربى. هذا المربى شوية جاني جاري، من الاحسن يكون المربى شوية شاد روحو. انا غلبني، شوفوا كيفاه قاعد يخرج لي من ندور بهذا الشكل. صدقوني تجي بزاف بنينه. ومن بعد تيك دخلتها للفرن على درجه حرارة 120، خليتها تطيب في غرضها. ومن بعد تيك بعد ما خرجتها زدت درت لها المربى من الفوق، خاطش الاولاني اللي درته نشف لي نشف. بعد كي درت هذاك المعجون ذرذرت عليها من فوق شوية نتاع sucre glace، ماشي شرط sucre glace، اللي يكون عندها شوية noix de coco، شوية كاوكاو مطحون، لوز، جوز، نتوما واش عندكم في الدار. ولا غير جات هايلة بنينه، بنا ولادي عجبتهم كلاو وعاودوا. شوفوا هنا حنقسمها نوريها قدامكم، تشوفوها كيف خرجت، جات ما شاء الله خفيفة وبنينه. شوفوا الشكل تاعها، جات طالعه وهايله. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.